السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناة مات فيزيك زكريا. اليوم غادي نشوفوا لو كونترول نيميرو 2 موديل 2 لو سيمستر A ماتيماتيك 3 اني كوليج. هنا غادي نشوفوا لا بارتي 2. ديجا راه حنا كنا لا فيديو السابقه راني درت لكم فيها لا بارتي 1 ديال هاد لو كونترول هذا. دابا غادي نشوفوا لا بارتي 2. كنقسموا الاجزاء باش يجيونا فيديوهات شويه ماشي طوال بزاف، لان المشاهد ما كيقدرش على لي فيديو اللي هما طوال بزاف. الوغ هنا كنشوفوا هاد ليكزارسيس نيميرو 2 اش يقول: soit A, B et C, trois nombres réels tels que A est compris entre 2 et 4, B est compris entre moins 3 et moins 1, et 2C moins 1 est compris entre 5 et 9. Petit a, montrer que C est compris entre 3 et 5. Petite b, encadré, A plus B, A moins B, A fois B, A sur C et 1 sur C. D'accord. Alors هنا تيقول لك ليكون A و B و C ثلاثة أعداد حقيقية، حيث أن العدد A محصور ما بين 2 و 4، B محصورة ما بين ناقص 3 وناقص 1، وجوج C ناقص 1 محصورة ما بين 5 و 9. أولا بين أن C محصورة ما بين 3 و 5. ثانيا أطر A زائد B، A ناقص B، A مضروبة في B، A مقسومة على C، و1 على C. إذا بسم الله نشوفوا دابا الأجوبة. دونك لا سوليسيون. الوغ كنشوفوا لا كيسيون الأولى بوتيت أ. اش يقولوا لنا؟ مونطري كو سي اي كومبري اونتر 3 و 5. من فضلكم هنا كنحاول نطلب منكم طلب بأنه الإنسان دابا هانتوما عندكم ليكزارسيس هو قدامكم، يمكن لكم توقفوا الفيديو وتخرجوه وديروا واحد المجهود باش تخرجوا ليكزارسيس عاد تشوفوا معايا لا سوليسيون. سينو ما كتستافدوش مزيان في حالة إلا ما درتوش المجهود ديالكم. الوغ نشوفوا montrant que يبين أن C est compris entre 3 et 5. فوالا نبينوا بأن C راه محصورة ما بين 3 و 5. الوغ كنشوفوا في المعطيات بأن C عندنا كاينه هنا في هذا الشرط هذا. اش يقولوا لنا هنا؟ تيقولوا لنا بأن 2C moins 1 est compris entre 5 et 9. دونك تنطلقوا من داك الشرط اللي عطاونا. Alors تنقولوا on a 2C moins 1 est compris entre 5 et 9. تنلاحظوا بأن عندنا هنا بأن 2C ناقص 1 محصورة ما بين 5 و 9. حنا فين بغينا نوصلوا؟ بغينا نوصلوا للسي. إذا هنا شنو كنشوفوا؟ عندنا 2C moins 1، هاد الموان خصو يزول. باش نزولو اشنو غادي نديرو؟ هنا كنعرفوا بأن لوردغ نو شونج با إلا زدنا لجميع الأطراف ديال هاد لوردغ هذا واحد العدد اللي هو بحال مثلا هنا عندنا 2C moins 1. اش غادي نديرو هنا؟ غادي نزيدو واحد، وكذلك تيبقى عندنا نفس الترتيب. إلا زدنا الواحد هنا غادي نزيدوه هنا ونزيدو في هذا الطرف الآخر. كيف ما شفنا في لا ديفينيسيون ما كيتغيرش الترتيب. دونك هذا العدد محصور ما بين هذا العدد والعدد. إلا زدنا واحد راه تيبقى هو هذا. هنا اش كتبقى ليا؟ ناقص 1 زائد 1 هي 0. كتبقى ليا 2C ها هي محصورة ما بين 6 و 10. مزيان. دابا هنا هاد الدو خصني نحاول كذلك كيفاش نشوفها باش نزولها. اشنو غادي ندير؟ كنعرف مثلا عندي العدد جوج، يمكن لي ندير 1 على جوج مضروبة في جوج. اش غتعطيني جوج على جوج؟ هي 1. كطير ديك الجوج، كيمكن لينا نختزلوها. هذاك الشيء اللي غادي نديرو هنا. اش غادي نديرو هاد الجوج باش نطيروها من هنا؟ اش كاني نديرو؟ غادي نضربو في 1 على جوج. اذا غادي تكون عندي هنا 1 على جوج مضروبة في 6. كذلك إلا ضربنا في نفس العدد راه ما كيتغيرش التأثير، تيبقى هو هذاك. هادشي شفناه في لو كور. كذلك هنا 1 على جوج مضروبة في 10. إذا هنا تيمكن لينا عندنا واحد مضروبة في 2 على 2، يمكننا نختزلو بهاد الجوج، يعني 2 على 2 هي 1. اش غتبقى ليا؟ سي
محصورة ما بين. Alors, on a 6 sur 2, غادي تعطينا 3. Et ici, 10 sur 2, ça va donner 5. Voilà, on a trouvé ce qu'on cherche. Ils disent démontrer que C est compris entre 3 et 5. Voilà, on a trouvé que C est compris entre 3 et 5. Très bien. Maintenant, on passe à la question suivante. Petit b. Alors, tu dis qu'on a encadré les expressions. غادي نديرو في الأول encadrement ديال la première expression. Encadrement de A plus B. Alors, هنا غادي نحتاجو l'expression A و B. هاد شنو هما الشروط اللي كاين عندنا في A و في B. كنلاحظوا بأن A est compris entre 2 et 4 و B est compris entre moins 3 et moins 1. Donc, تنقولوا on a A est compris entre 2 et 4 et B est compris entre moins 3 et moins 1. Moins 3 et moins 1. D'accord. Alors, حنا اشنو على تنقلبوا على A زائد B. إذا جمعنا كيف ما شفنا في لو كور A زائد B غادا تكون محصورة ما بين المجموع ديال الأطراف. هنا عندنا 2 زائد ناقص 3 وهنا غتكون عندنا 4 بلس moins 1. Donc A plus B est compris entre 2 plus moins 3, c'est-à-dire 2 moins 3. 2 moins 3, il y a moins 1. On a 4 plus moins 1, يعني 4 moins 1, ou 4 moins 1, il y a 3. Donc voilà, on a trouvé l'encadrement dial A plus B. Bien. Maintenant, on va chercher l'encadrement de A moins B. Alors, هاد لو موان ردو مع البال بزاف لأن كثير ديال التلاميذ كيخلطوا ما بين القاعدة ديال الزائد والناقص وبالتالي كيوقعوا لهم أخطاء. Alors, غادي نشوفوا دابا on va faire l'encadrement de A moins B. نفس الطريقة كنقولوا on a A est compris entre 2 et 4, B est compris entre moins 3 et moins 1. Voilà. Alors là, الخطأ اللي كيديروا التلاميذ بزاف شنو هو؟ كيجيو لهنا كيشوفوا A moins B كيشحابهم راه بحال A زائد B. إلا دار A زائد B كيجمع الأطراف، كذلك في الناقص كيجي تيدير A ناقص B وينقص هذه من هذه وهذه من هذه. هذا خطأ. لحقاش إلا لاحظتوا في لو كور ما عطيناكم ديفينيسيون لا ريغل ديال لا سوم ديال لاديسيون، ولكن ما عطيناكمش لا ديفينيسيون ديال الناقص باش ديروها اوتوماتيكمون. إذا كيفاش غادي نديرو هنا؟ الوغ غادي نلاحظوا، لاحظ معايا بان هنا بعدا ديجا قبل ما هنايا كنشوفوا A موان B اشنو هي؟ راه ممكن نكتبوها بهذه الطريقه A زائد ناقص B. دونك هذه هي تنديرو كنحاولوا هاد ليكسبرسيون نكتبوها بهذه الطريقه هذه باش هنا لاحظ معايا مزيان اش غيوقع. اولا الأ غادي نخليوها كما هي، هنا غادي نديرو سيتادير الوغ الأ ما فيهاش شي تغيير كتبقى هي ما بين 2 و 4. مي لو بي كنلاحظوا بان عندنا هنا موان عندنا هنا لو موان بي. خصني نشوف هاد لو موان بي شنو هي. دونك لو بي الى سي جو ملتيبلي بار موان 1 اشنو غيوقع هنا في هاد الاطراف؟ بيان سور كيتقلبوا هاد الاطراف هادو كيف ما شفتوا في لو كور. يعني الى ضربنا هذا في موان 1 شنو غيولي؟ غيولي هو 1 موان 1 فوا موان 1 هو 1. وإلا شدينا هذه وضربناها في موان 1 شنو غادي تولي؟ غتولي هي 3 اوتوماتيكمون 3. ولا لوجيك تنقول بان 3 راه اكبر من 1. ضروري بانه كنقلبوا ملي كنضربوا في الناقص واحد الترتيب تيكون عندي وكنضربوا في الناقص راه الترتيب كيتغير ما تيبقاش هو. مزيان. دابا انا عندي ناقص بي محصوره ما بين 1 و 3 والأ محصوره ما بين 2 و 4. اش غادي ندير دابا؟ كنطبق عليها لاديسيون، سيتادير كندير أ زائد ناقص B، يعني كنجمع هذه مع هذه وهذه مع هذه وهذه مع هذه. Alors 2 plus 1 et ici le 4 plus 3، يعني درنا لا سوم ديال كلشي. مزيان. دونك هنا اش فيها هاد A زائد ناقص B؟ هي A ناقص B. احنا هاد A زائد ناقص B هي هذه. لاحظوا A زائد ناقص B. تنشوفوا الناقص B هي الاولى عاد كنديروا لا سوم. دونك هنا شنو كيوقع؟ هي تتبقى لي A ناقص B. ها حنا لقينا التأثير ديال A ناقص B تتكون comprise entre 3 et 7. Voilà, on a trouvé la réponse de cette question. Maintenant, on va chercher l'encadrement de A que multiplie B.
encadrement de A que multiplie B. Bien. Toujours la même. Quand on a A, elle est comprise entre 2 et 4. B, elle est comprise entre moins 3 et moins 1. Alors là, بغينا نديرو la multiplication. D'accord? هاد B هادي elle est comprise entre moins 3 et moins 1. لاحظ معايا كيكون عندي هنا الزيرو، هنا الموان 1، هنا موان 2 وهنا موان 3. دونك ما بين الموان 3 والموان 1. هنا فين كتلعب عندي الأ، هنا يمكن لها الأ، هاد البي تاخذ أي قيمة من هاد القيم ما بين موان 3 والموان 1. يعني البي إلي انفيريور à 0، يعني عدد سالب. يعني هاد الكتابة ملي تنكتبوها هكا، اش كتعني هاد الكتابة؟ كتعني بأن بي راه هي انفيريور à 0، يعني راه بي راه هو واحد العدد سالب. هذه هي اللي خصنا نديرو معاها اتونسيون ملي تيكونوا عندي الأعداد سالبة، دي نومبر نيجاتيف. الوغ لا اول حاجه لان عندنا هنا بي عدد سالب ما غاديش نجيو ندير لا ملتيبليكاسيون نيشان لان غادي تعطيني اخطاء. اول حاجه شنو غادي ندير؟ لاحظ معايا مزيان، عندي ا الي كومبري اونتر 2 و 4، ولكن البي انا بغيت بعدا يكون عندي عدد موجب، نردها عدد موجب. باش نردها عدد موجب غادي نضربها في ناقص واحد، يعني ناقص واحد غادي نضربو في بي وغادي نضرب الاطراف كذلك في ناقص واحد. بيان سور ملي كنت عندي لا ملتيبليكاسيون وكنضرب في عدد سالب راه الترتيب تيتغير، يعني ناقص واحد مضروب في ناقص واحد، انا غيكون عندي شحال هي ناقص واحد مضروب في ناقص واحد؟ شحال هي؟ هي ونواقص واحد مضروب في ناقص 3 هي 3، لان حتى لا لوجيك كتقول بان 3 اكبر من واحد. دونك هادشي هذا علاش هادشي كامل؟ باش نلقاو بان كناخدو كنقولوا دائما راها كومبريز انتر 2 و 4 و موان 1 كو ملتيبلي بي راه هي موان بي. هاد العدد هذا غادي يكون كومبري انتر 1 و 3. هنا غادي تشوف هاد لو موان عندك تقول لو موان راه هاد بي راها الى نيجاتيف. لا، هاد بي راها اصلا كان مثلا عندك واحد لو نومبر نيجاتيف هو موان 3 وضربتيه في موان 1 اش كيولي؟ كيولي اوتوماتيكمون 3 تيولي ان نومبر بوزيتيف. دونك البي راه هو سيت ان نومبر نيجاتيف، غنضربوه في الموان 1 غيولي ان نومبر بوزيتيف. والدليل على ذلك انه محصور ما بين 1 و 3، يعني هاد الموان بي راه هي عدد موجب. مزيان. دونك هنا اشنو يمكن لينا نديرو؟ هنا غادي نديرو لا ملتيبليكاسيون، غادي نديرو ا كو ملتيبلي موان بي، لان هنا عندنا الاعداد موجبه ما كاين مشكل، ما كيتغيرش الترتيب. غادي تكون 2 fois 1 ça fait combien؟ 2 que multiplier 1 وهنا غتكون عندي 4 que multiplier 3. donc A que multiplier moins B هي moins AB est compris entre 2 et 12. alors هنا أنا qu'est-ce que je cherche؟ je cherche A multiplié par B. alors هنا ندير لكم هاد A multiplié هنا par B comme ça. Alors là, je cherche A que multiplier B. إذا اش غادي ندير؟ je vais multiplier كلشي عاوتاني par moins 1. alors si je multiplie كلشي par moins 1 moins 1 que multiplier moins AB غادي تعطيني AB. وهنا كيتغيروا لي الأطراف. moins 1 que multiplier 12 غتعطيني moins 12. و moins 1 que multiplier 2 غتعطيني moins 2. voilà وهنا استطعت نأثر A que multiplie B qui est comprise entre moins 12 et moins 2. Très bien. Maintenant, on passe l'autre question, il y a A divisé par C. Alors, l'encadrement de A sur C. Alors, on sait que كنعرفوا بأن A divisé par C شنو هي؟ لحقاش ما عندناش واحد لا رègle ديال l'encadrement ديال A sur C, la division. Alors là, on peut passer par la multiplication. Comment on va faire? هذيك A sur C كيفاش كنديروها؟ كنقولوا هي A مضروبة في 1 على C، يعني كنقلبوا على A ما بين من مؤثرة و1 على C التأثير ديالها ومن بعد كنضربوهم بعضياتهم. هذه هي لا ديفينيسيون باش نخدموا la division. Alors, on a A est compris entre 2 et 4 et C
C déjà, on a trouvé qu'elle est comprise entre 3 et 5. Déjà, on a fait la question précédente. C est comprise entre 3 et 5. Alors, qu'est-ce que je cherche, moi? Le A, كتبقى هي هذيك. ولكن le C كيولي l'inverse ديالها. Donc, غادي نمشيو هكا نقولو c'est-à-dire le A كتبقى ما كتغيرش. Le C عندنا l'inverse. كيف ما شفتوا في لا ديفينيسيون ملي كنديرو l'inverse كيتغير الترتيب ما تيبقاش نفس الترتيب. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ بغينا حنا l'inverse ديال السي c'est-à-dire المقلوب ديال العدد سي. غير اون فوا كتسمع بالمقلوب ديال واحد العدد كتقلب حتى الاطراف. دونك المقلوب يعني 1 على 5 غيولي هنا، وهنا غيولي 1 على 3، لان 1 مقسومه على 5 راه اصغر من 1 مقسومه على 3. داكشي باش كنديروا المقلوب كنقلبوا كذلك الاطراف. مزيان. دابا شنو باغي انا؟ باغي نوصل 1 مضروبه في A sur C، يعني A multiplié par A sur C. Alors A multiplié par 1 sur C est comprise, voilà. Donc 2 que multiplie 1 sur 5 et 4 que multiplie 1 sur 3. Donc A sur C est comprise entre 2 sur 5, 4 fois 1 ça fait 4 sur 3. Et voilà, on a trouvé l'encadrement de A sur C. Et enfin, on nous demande de trouver l'encadrement de 1 sur C. Déjà, on l'a trouvé sur cette question, mais comme il le demande, Monsieur Mouchkin, on va le faire ici. On va recommencer à le faire. Alors, l'encadrement dial 1 sur C. Alors, quand on a déjà, quand la question précédente, le C est comprise entre 3 et 5. Alors, le maqloub dial C هو 1 على C. Bien sûr, ملي كنقولوا المقلوب راه حنا كنقلبوا اوتوماتيكمون الاطراف. كتولي عندنا 1 sur 5 وهذه كتولي هنا 1 sur 3. Voilà, on a encadré celle-ci. J'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, vous pouvez les poser dans vos commentaires. Et avant de partir, je voudrais vous remercier de vos commentaires qui me font vraiment chaud au cœur et qui me donnent de l'énergie pour continuer à faire des cours sur cette chaîne. Bien sûr, merci pour votre attention. وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.